شو هي البزل القطني؟ قال انا بدي اسحب سائل دماغي شوكي، بروح بجيب الابره بغزها وبسحب سائل دماغي شوكي، هي هي البزل القطني. لك لا اكيد ما راح اغزها هون، ما انا ما بسترجع احط ابرتي فوق الفقرة القطنيه الثانية، ما بسترجع احط ابرتي هون لحتى اسحب سائل دماغي شوكي مشان ما اذي النخاع الشوكي، بروح بجيبها بالقحف؟ اكيد لا.